السلام عليكم كبيدات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا دائما بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم عندنا الزيت التقليدي دائما بالراندا وعشق الراندا، وحبيت نشارك معكم الطلبيات من الاول حتى الاخر تحت طلب اصحاب الطلبيات اللي يحبوا يشوفوا جليلباتهم في اليوتيوب. قالوا لنا نزلي لنا جليلباتنا في اليوتيوب باش نشوفوهم. هنا لبيت لكم الطلب وكنشكركم وكنشكر الشكر الكبير لكم من كل قلبي. كما كتشوفوا هاد الجليلبه هذه ديال الاخت من المانيا اللي كنوجه لها تحية كبيرة، القلب الغالي والقلب الكبير. تحية للناس ديال اكادير، الله يعمر بهم والله يكبر بك اختي، شكرا ليك، ونتمنى تجي على قياسك وتلبسيها وتفرحي بها كيف ما تمنيتيها. وهاد الطلبيه هذه ديال الاخت الغالية والكليانه القديمة ديالي، اللي من سويسرا، اللي كنوجه لها تحية كبيرة وغاليه بزاف، اللي البيسات جويجات ديال جليلبات، اللي كانت وحده بال gourmette وحده في الاكحل اللي غادي تشوفوها بالحصيره. جليلبات راقيين وانيقين وجو رائعين، يوصلوك على خير وتلبسيهم بالصحة والعافية وتدوزي بهم الوقيته ديالك والفرح ديالك. كما كتشوفوا انا كنقرب لكم دائما وكتشوفوا الخدمة عن قرب مضبوطة، وكتشوفوا ال finition اللي فيهم والدقات ديال الراندا اللي فيهم. ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة، كلشي في الوضوح وكلشي في الشفافية باش كتشوفوا الخدمة عن قرب وتعرفوا الخدمة ديالي عن قرب. اكثر من كتشوفوها على العارضات كتكون بعيدة وما كتبانش مزيان، انا كنقرب لكم يعني باش تعرفوا الخدمة ديالي راها مدقوقه وميتة وال finition رائع كيف ما كتشوفوها، كيف ما كيوصلوكم لا في الخدمة ولا في الثوب ولا في كلشي، بشهادات ديال الكلينات ديالي كاملين اللي كيخيطوا ويعاودوا في اللبسات ديالهم. تحية ليهم وتحية لجميع المتابعين ديالي اللي كيشوفوا الفيديو وكيشكروهم، واخا ما عمرهم خيطوا كيشكروا الخدمة ديالي، كنشكرهم بزاف من كل قلبي. وهاد جليلبه هذه الرائعة اللي سميتها الراندا، سميتها الفراكه، اللي كنوجه التحية للصاحبه ديالها من المحمدية، كنوجه لها تحية كبيرة من كل قلبي، تلبسها وتجي على قياسها ان شاء الله بحول الله. هاد الخدمة هذه اللي كتجي غزاله، هاد الفراكه هذه اللي معروفة تنقولوا لها الفراكه، كاين اللي كيقولوا لها المتنيه، كل واحد شنو كيقولوا لها، واحد كاين حنا تنقولوا لها الفراكه، كتجي على شكل الفراكه. الخدمة ديالها شوية صعيبة واخا هي رقيقه، ولكن كتجي رائعة وكتجي كتحمق. وهاد الجليبه هادي اللي جي رائعة، هاد الجلابه هادي اللي جات غزاله بصحتك وبراحتك، ديال الكليانه ديالي اللي قديمة معايا وعزيزه عليا وغاليه عليا وعلى قلبي، لا هي ولا الوالدة ديالها الله يكبر بهم، من فرنسا، اللي حتى هي البسه ديالها جات رائعة وجات هماويه وجات انيقه، وتوصلك على خير وتجي على قياسك ان شاء الله بحول الله، كيف ما دائما وكيف ما اللي فاتوا واللي دازوا. هاد الجلبه هذه اللي كتشوفوها كتجي كتحمق، هاد ال style هذا اللي اللون في الباج والقميص في ال marron، اللي السيدة من ايطاليا، كنوجه لك تحية كبيرة من كل قلبي، بالصحة والراحة، تلبسيها وتجي على قياسك حتى هي، وتمنى لك الخير ان شاء الله، وعيد مبارك سعيد يدخل عليك بالصحة والهنا والتيسير، وتلبسيها وتجي على قياسك حتى هي. هاد ال style رائع جا كيحمق. انا هاد الفيديوهات هاد الموديلات هادو غادي تشوفهم في اخر الفيديو، غادي نديرهم غير في المانكات، راه والو ما بقاش لينا الوقت نهائيا فاش نعرضوا ولا نديروا شي حاجة، والله العظيم غير هاد التصوير هذا راه تيطلب لينا واحد المجهود، وحنا عيانين وفي نص الليل وكنصوروا غير باش نوريكم ونشاركوا معكم الموديلات ديالنا والخدمات ديالنا، راه الوقت والو والله ما تنجبروا الوقت حتى ننزلوا حتى الفيديو. سمحوا لي بزاف اللي وليت كنتعطل لكم على الفيديو، غادي تشوفوهم في المانكا في اخر فيديو، غادي نوريهم لكم تشوفوا الشكل ديالهم ملبوسين على المانكا. وهاد الجليبه هذه اللي حتى هي رائعة بالسنسول الحوته لاله، غادي تشوفوا هاد الخدمة هذه كيفاش كتجي، كيفاش ميته مع الثوب وكيفاش مخدومة، الخدمة راقية فيها. شوفوا ال finition البنات، رانا تنقرب لكم حتى من القفه ديال الخدمة باش تشوفوا الخدمة كيفاش دايرة من القفه ديالها، كيفاش الخدمة فيها. هاد السنسول الحوته اللي كيجي رائع، كيجي باللوينات، كيجي بلون واحد، ولكن تتجي الخدمة فيهم راقية وكتجي خدمة انيقه. ودائما كما كنعودكم الخيط على جوج شعرات البنات، الخدمة كما كتشوفوها كيف ما كتوصلكم البنات. شوفوا ال finition، شوفوا الاناقة، وشوفوا الدقة ديال الخدمة كيفاش ميته. ودائما تنشكر المعلمات ديالي الله يعطيهم الصحة اللي ديما تيحمروا ليا وجهي وديما تيزيدوا بيا القدام، الله يكبر بهم والله يعطيهم صحتهم. وكنقول لهم هنيئا لكم، حويجات كاع الناس كلهم فرحوا بهم وكلهم جاوهم على قياسهم وكلهم فرحانين بهم وكيشكروكم بزاف من كل قلبي. هذا هو الربح ديالي وهذا هو اللي كنتج في النهاية ديال كل موسم ديال العيد. كنقول لكم مزيد من الموديلات تشوفوهم في هذا الفيديو هذا اللي وريتكم، غتشوفوهم هكا على المانكا. وكنقول لكم السلام عليكم والى اللقاء فيديو جاي ان شاء الله بحول الله. حبيت نشارك معكم الطلبيات ديالي وتشوفوهم حتى نتوما، واللي عجباتو شي حاجة يدخل عندي الواتساب يسكريني الموديل ويدير لي تعليق او اشتراك من القلب، يعني واش عجباتو الخدمة او لا ما عجباتوش. انا كنتقبل كل حاجة كنتقبلها. ومرحبا والف مرحبا والى اللقاء وفيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة. سيدي رسول الله يا طه حبيب الله. صلى على رسول الهدي عين الوجود محمدي تاج الكرام سيد سيادي سيدي وسيد خلق الله المداح مدحوب نشادي حتى نسير عند الله. يا رسول الله لمن يا حبيب الله مشيت عند القصر. يا طه حبيب الله.